السلام عليكم. هادو ثلاثة ديال الخناشي ديال ال gazon، غنعاود لكم القصة ديالهم. كنت نشرت لكم واحد الفيديو، قلت لكم اي واحد باغي ال gazon، كيسولوني بزاف فين غنشريه، فين غنلقاه. قلت لي اول حاجة ان الانسان يشوف جنابو، يعني الناس الجيران اللي حداه، لان خصوصا في هذه الوقيته هذه، يعني مثلا الجناب ديال ال cyprès ولا هنايا مثلا هذه البلاصة هذه، الحواض كيبدا يخرج ال gazon، مثلا ال piscine. فهاد الشيء هذا حنا كنحيدوه صافي، كنلوحوه، نخليوه تيكرم، من بعد كتستخدموا الفران. فإلا بغى شي واحد جاري حدايا هنا ممكن انني نعطيه ليه. جاوني، قلت هذا الفيديو هذا، جاوني بزاف ديال الرسائل: عافاك بغيت ال gazon، عافاك بغيت ال gazon. فاول واحد صيفط لي لقيتو انه كاين في ازمور حدايا هنا، انا كاين في النواحي ديال الجديده، هو كاين في ازمور. بغيتو كذا وهادي وكذا. واخا سيدي، ماشي مشكل، خليني نمره التليفون غنتواصل معاك وكذا وهادي. فقلت ليه انا غنكون في العطلة ديال العيد، غنكون هنايا ديال العيد الكبير، وغادي نحيد نقي ال gazon وغنخليه لك، خليني نمره التليفون وغنتواصل معاك. داكشي اللي درنا. ملي قبل العيد بنهار صيفط لي message، قلت لي خويا راه لا كنتي باقي باغية راه غنحيدو ان شاء الله نهار الخميس ولا الجمعه، وهذيك الساعة جي خذو، لانك خصك تاخذو خضر، ما خصكش تخليه تيكرم، يعني باش تزرعوه باش يديماري معاك في البلاصة صافي يكون هاني كذا. شنو دار؟ دار بحال داك ال livreur اللي كيليفري، كيتصلوا به الناس، كيتصلوا مثلا كيكومونديو شي حاجة وكيجي مسكين localisation كذا حتى كيقرب للبلاصه وكيطفيو عليه التليفون. فانا هاد السيد هذا راه داير معاك غير المزيان، لا تفرجي في الفيديو، انا داير معاك غير المزيان. هذا راه غادي نلوحو انايا، انا غنعطي لك فابور، ماشي مشكل، انا ما نتخلص من عندك ما والو. وهاد الخناشي هادو شحال هادي 7 سنين دابا كانوا دايرين 30 درهم الخنشه، وكيعطيوك هذه تقريبا الربع ديالها ولا النص ديالها اللي مزيان، ما تبقى كلشي زبل. ولكن انا عزلت فيه النقعه ديال ال gazon، يعني مثلا بحال دابا هذا راه غيخشيه يديماري في البلاصه. مازال هذاك اللي كنت كناخذ انا اللي خدمنا به راه تا كيموت هذا وعاد كيخرج اللقاح وكيتعطل. انا غنعطيك شي حاجة اللي غادا ديماري في البلاصه، هي مديماريا. فمهم هذه رساله، انا ما باقي صراحة ما نعطي حتى شي واحد، ما نخلي حتى شي واحد الفران. هذه مجرد رساله، شوفوا الناس كيفاش دايرة. السيد ولا كيخلي ليا، شي واحد يقول لك لا حقا الغايب حجتو معاه وكذا، كيطلع لي ال message وكيخلي ليا vu انه قرا ال message، صونيت عليه وكيقطع عليا. خويا قول لي ما بقيتش باغي، ماشي مشكل، ما عندناش مشكل، دنيا هانيه. وهذا مجرد توضيح بالنسبة لهادو. دابا حاليا غيمشيو للفران، غيكرموا ان شاء الله وغيمشيو للفران، وهادشي اللي كاين. المهم هذه مجرد رسالة لهاد الناس هادو، حاجة ما كنتيش باغيها خلي واحد اخر يستافد منها. والله الا تواصلوا معايا بزاف ديال الناس، ولكن غتواصل معاهم دابا jamais خصك يجي ليه ولا كذا، غيكرم، ما يجي فين يوصل ليه تيكرم. هادشي اللي كاين. المهم بالنسبة لل gazon راه يعني والله العظيم لا بقى فيا بالله، يعني النقعه ديال ال gazon كما كنقولوا. هذا دابا هذا راه تقطعوا على واحد ثلاثة وتغرسوا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم غيمشي للفران ان شاء الله نطيبوا به. السلام عليكم.